النوايب بدي فرجيكم هي شخطور اسمه عجايب بس اسمعني يا خيي يا ناس عالصومي جن صارت عنده الشخبطة فن يا ناس عالصومي جن صارت عنده الشخبطة فن شو رأيك سيد فنان تعمل معرض عالحيطان شو رأيك سيد فنان تعمل معرض عالحيطان وادهان أشكال ألوان عرب بيوت الجيران وادهان أشكال ألوان عرب بيوت الجيران فكرة حلوة بس خايف اكل قتلة من عمي ابو سليمان واسمعلي شي بدالي من بابا ومن الجيران بس خايف اكل قتلة من عمي ابو سليمان واسمعلي شي بدالي من بابا ومن الجيران شو ناويين